السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نهار دنيا باطمة، كل شيء في ستوريات حاطين دنيا باطمة كتشرف القفطان المغربي، وجه مشرف للقفطان المغربي. كون مشات المهرجان الدولي للسينما في مراكش كون شرفات بالقفطان، كون جات بالفخامة ديالها كيف موالفة واللباس الفاخر ديالها، ماشي بحال شي ممثلات وما شاء الله شي لباس لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بغا يقلدوا فيها المصريات في مهرجان ديالهم، مهرجان الشوهة كما كيقولوا ليه. دنيا باطمة ديما كتلبس قفاطن وديما وجه مشرف باللباس ديالها، وهي ديما في اللباس يعني بدون تفاخر، هي الاولى في المغربيات في اللبس بعد لطيفة رأفت طبعا. نتمنوا ليها مسيرة يا ربي موفقة اللي تكمل فيها ان شاء الله، والله يحفظها لبنياتها. هادشي ما نقول لكم، لان المهرجان بصراحة هاد العام دون المستوى. كاين اللي لابسين تبارك الله، لانه مهرجان مغربي خاصهم يلبسوا قفاطن مغربيين باش يبانوا في احلى صوره لهم، اما هما جايين لابسين شي لباس لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم.